السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مبروك عواشركم. الموضوع ديال اليوم ان شاء الله جيت نهضر لكم على الناس اللي باغا تهاجر الديار القطريه، والناس اللي طالبه الفيزا لقطر. من المعروف عندنا ان شاء الله في المغرب ان الناس اللي باغا تمشي لقطر ولا اللي كيطلبوا الفيزا كيحسبوا لهم الفيزا بواحد المبالغ اللي هي خياليه، اللي كتراوح ما بين 60,000 درهم حتى ل 70,000 درهم. الور ما بين 6 المليون حتى ل 7 المليون، مع العلم ان الفيزا كتخرج من قطر بواحد المبلغ ديال 1000 ريال قطري. 1000 ريال قطري كنقصدوا بها 60 70 الف ريال. اش كيديروا الناس اللي عندهم شركات ديال البناء ديال المقاولات؟ كيطلبوا مثلا 300 بناي، 300 عامل، ما نقولش بناي، 300 عامل. ديك 300 عامل هي اللي كيطلبوا على الاساس ديالها فيزات من اداره الاقامه والجنسيه. هاد الاداره الاقامه والجنسيه ملي كتعطيها الدوموند انك عندك شركه وباغي عمال في البناء ولا في الجبس ولا في بزاف ديال المجالات، كتخرج لك 300 فيزا. هاد 300 فيزا هادي كتخرج ب 70,000 ريال حتى ل 60,000 ريال الفيزا الوحده. كيخلصوها هادو رسوم كتخلص لاداره الاقامه والجنسيه. كاينين مندوبين الله يسمح ليهم، كاينين في المغرب كيحسبوا المغربي كيحسبوا ليه 60,000 درهم، 70,000 درهم، 6 المليون، 7 المليون الفيزا الوحده. واللي قال لكم انه يقدر يجيبك لقطر قول ليه انت كذاب ولا نصاب. الور الا بغيتي تمشي لقطر خاص ضروري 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 الكفيل يكون قطري الجنسيه. الكفيل يكون قطري الجنسيه، ماشي مغربي يقول لك انا غادي نجيبك، هذه مستحيله. الور الكفيل خاص يكون ولد البلاد، مواطن كما كيسميوه في قطر، مواطن قطري هو اللي عنده يجيبك لقطر على كفالته الشخصيه، وتيكون مديكلاري في اداره الاقامه والجنسيه. حتى لهنا معروفه. بالنسبه للطيران، كاين الطيران التركي، كاين الطيران القطري، كاين الطيران الامارات، كاين انت كتشوف يعني المونطون اللي قليل في الشركات ديال الطيران، ولا كتشوف ليسكال انك تمشي مثلا لتركيا ومن تركيا عاد تمشي للدوحه. بالنسبه للناس اللي كيوصلوا لقطر كاين بعض المشاكل كيصادفوها، خصوصا صادفوها الناس صحابي والناس اللي كنعرف، انه كيوصل للمطار وما كيلقاش الكفيل كيتسناه. الور من ما تلقاش الكفيل كيتسناه كيضطر انه يخرج يقلب على كرا، يقلب على هذا، يسكن في شومبر، انه سمحوا لي انه يسكن في شومبر فيها مثلا 10 د الناس، 8 د الناس، المهم مع هنود مع هذا. وانت كعارف انت في المغرب وغادي تسكن مع هنود راه حتى شي حاجه. الور ملي كتوصل لقطر كتلاقى اول حاجه تعرف الكفيل ديالك شكون هو. الكفيل ديالك شكون هو باش يعني طرات لك شي حاجه ولا تسالوا لك الفلوس وبغيتي ترجع للبلاد، خاص الكفيل ديالك هو اللي قطع لك الطياره، وهو اللي رجعك للمغرب، وهو اللي قلب لك على الخدمه. الاقامه اللي كيعطيوك الدوله ديال قطر كيصايبها لك الكفيل ديالك باسم الشركه اللي جابتك من المغرب حتى قطر. يعني الاقامه ديالك تكون فيها الاسم ديالك، الاسم العائلي، الاسم الشخصي، الوظيفه والشركه اللي انت خدام فيها. حتى هنا متفقين. هاد الاقامه هادي عندك عام خاصها تجدد، فوتي عام وما جددتيهاش كيتحسب لك على كل نهار، على كل نهار 10 ريال قطري، يعني 500 ريال مغربيه. هاد 10 ريال قطري هادي الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث كتزاد كتولي 100 ريال قطري، يعني 5000 ريال مغربيه. في حاله ما اذا ما عندكش لا فلوس لا حتى شي حاجه، ولقاوك البوليس كيديوك لاداره الجوازات. هاد اداره الجوازات
كتحبسك 24 ساعه. 24 ساعه عندك فلوس الطياره، راه غتمشي في اول طياره. ما عندكش فلوس الطياره كتبقى عندهم حتى يجي الكفيل ديالك يخلص عليك فلوس الطياره باش ترجع للمغرب. الور نصيحه، اللي بغى يمشي ولا اللي بغى يهاجر يعرف الكفيل ديالو شكون هو، يعرف انه غيتسناه في المطار. ما تعطيوش الباسبور ديالكم لاي واحد كما كان، حتى الكفيل ديالك، لان من غتبغي تسافر ما غتبغيش تقدر تسافر بوحدك، خاص حتى الكفيل ديالك يسني لك ما يسمى بالخروجيه. هاد الخروجيه هادي ملي كتوصل للمطار كيقولوا لك اعطينا الورقه ديال الخروجيه. علاش تيطلبوا هاد الورقه ديال الخروجيه؟ سبحان الله، هربتي للكفيل ديالك، سرقتي ليه شي حاجه، طرا شي بروبليم، خاص الكفيل يوافق انك انت موافق انه انت تخرج من البلاد. بالنسبه الخروج من المطار ولا الدخول من المطار كيديروا كما يسمى ببصمه العين. هاد البصمه العين هادي كتبقى مكالكوليه عندهم تمايا. درتي شي مشكل في قطر، في شي فضيحه الله يسر، شي هذا ملي كتبغي تسلت في حالاتك، اتونسيون، البصمه ديال العين كتبقى مكوشي عندهم تمايا. الا دارت لك علامه حمراء عرف بان لا، ممنوع من خروج قطر حتى تحل المشكل اللي عندك. دارت لك علامه هكذا خضراء معناتها ما عندك حتى شي حاجه. نعاودوا الموضوع ديال الباسبور. الباسبور ما تيتعطى حتى شي واحد، لان الباسبور ديالك هو اللي كتصايب به الاقامه، اللي كتصايب به الليسنس اللي هو البيرمي، اللي كتصايب به بطاقه كنسميوها حنا بطاقه حمد، لان البطاقه ديال حمد هي البطاقه ديال المستشفى حمد اللي كتعالج فابور، كتاخذ الدواء ناقص ثمن، بزاف د الحوايج. سميتو عليه بون. من ناحيه تنقول لكم من ناحيه انه هاد البطاقات اللي كتحتاج الليسنس، الاقامه وبطاقه ديال الحمد، هادو خاصو يكونوا معاك لان غادي ينفعوك. وهادو ما يمكنش يكونوا عندك الا ما عرفتيش الكفيل ديالك شكون هو، حيت كاين بزاف ديال المغاربه تما كنتلاقاهم يا اما في سوق واقف، يا واحد السوق تيقول لي سوق واقف لان داك السوق كيتجمعوا فيه يعني المغاربه بزاف، قطريين، جميع الجنسيات، كاين القهاوي تمايا، كاين مطعم سميتو مطعم طاجين كيتجمعوا فيه المغاربه، كيتجمعوا فيه يعني توانسه، جزائريين. حتى واحد ما يعقل عليك، باش نكونوا متفاهمين، حتى واحد ما غيعقل عليك. اللي غادي يعقل عليك هو الكفيل ديالك، لانه هو اللي جابك وهو اللي غيبرونشيك في الخدمه وهو اللي غادي يصيفطك لبلادك. بون، هذه من جهه. من جهه اخرى، بالنسبه للخدمه، الخدمه حذاري ثم حذاري ثم حذاري. الناس اللي جايه من المغرب وغادي لقطر وعندها وصلتهم الفيزا وعندهم في الفيزا مهنه بناء ولا مهنه عامل جبس ولا عامل العمال بصفه عامه، اتونسيون ثم اتونسيون ثم اتونسيون، ممنوع عليكم ديروا البيرمي في قطر، لان البيرمي في قطر كيحتاجوا المهندس، كيحتاجوا السائق اللي هو الشيفور، كيحتاجوا المحامي، دكتور، هذا. اما تيقول لك مثلا البناء ولا عامل الجبس ولا هذا، علاش غيحتاج البيرمي؟ كاين ترونسبور ديال الشركه اللي كيوصلك لدارك ومن دارك كيجيبك للشركه. الوغ اتونسيون، ماشي تصدق مصيدك شي واحد في الفيزا ديال قطر ب7 المليون 8 المليون، في الاخر تمشي لتمايا ويلقاو عندك المهنه ديال عامل ولا بناء ولا شي حاجه، يقول لك البيرمي ما عندكش الحق ديرو. شحال من واحد تصيد فيها. اتونسيون، مهنه بناء، مهنه عامل، مهنه عامل جبس، مهنه سكراب، مهنه هذا ما كيديروش البيرمي، لان اصلا عندهم المواصلات كيديو من الشركه للدار ومن الدار للشركه. بون، هذا فيما يتعلق بالخدمه.
بالنسبه للسكن، حاول انك تشوف الخدمه تبدا بمطعم، تبدا بهذا. كاين مطاعم تما ديال شاورما، كاين مطاعم ديال المطاعم الكبيره اللي كيخدموا فيها مثلا المغاربه في كاين المغاربه خدموا في مطعم طاجين اللي كاين في سوق واقف. الى اي واحد مشى تما يسول على سوق واقف مطعم طاجين، مطعم طاجين راه كيستقبلوا المغاربه تمايا، اللي بغى يخدم، اللي بغى كيدير كسكسو، كيدير رفيسه، كيدير لحم بالبرقوق، اللي بغيتي غير هو شويه غالي كسكسو، المهم الثمن زايد. بون حاولوا تشوفوا الخدمه اللي فيها السكن، خصوصا المطاعم. المطاعم راه كيعطيوكم السكن، كيعطيوكم واكلين وشاربين وناعسين، وبلوس الصالير ديالكم. الا كنتي مثلا شاف ولا شي حاجه كتراوح ما بين 4000 ريال 5000 ريال قطري، اللي هي 1,050,000 ريال. الا كنتي مثلا كارسون ناديل ولا شي حاجه ولا هذا، عندك 1500 حتى 2000، باش ما يكذبش عليكم شي واحد. 1500 حتى 2000 ريال قطري، اللي هي 70,000 ريال 80,000 ريال، واكل شارب ناعس. عندك كونجي في العام، شهر ديالك في العام، تيكيت ديال الطياره على حساب مول الخدمه، ماشي على حسابك انت، على حساب مول الخدمه. كيصرفوا لك شهر ديال داك الشهر اللي ما خدمتيش فيه كتاخذو، الشهر اللي ما خدمتيه كتاخذو. هذه الا لقيتي مع شي كفيل ولد الناس، كاينين شي كفلاء الله يسمح ليهم، يعني كيستغلوا العامل بواحد الطريقه اللي هي بشعه. شنقول لكم، بون بالنسبه للكونجي ديالك، عندك التيكيت ديالك، وعندك شهر كتخلص فيه. عندك الخروجيه خاصك تاخذها ضروري. الخروجيه الا ما خديتيش الخروجيه راه عند الكفيل غتوصل المطار غادي يرجعوك، سوا سيغ اي سيغتان، ضروري غادي يرجعوك. بون حتى لهنايا كنتمنى نكون عطيتكم معلومات ولو خفيفه شي شويه. ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نقول لكم كيفاش تلقاو الخدمه، وكيفاش تمشيو عند الناس. والا كانت باش نعاونكم ان شاء الله غادي نقول لكم الناس اللي غتمشيو عندهم، لان كنعرف تما بزاف ديال الناس اللي تقدر انك تمشي عندهم وتيطلبوا المغاربه بزاف. و يعني المهن المطلوبه والمهن اللي ما مطلوباش، والمهن اللي تقدر تاخذ فيها البيرمي، المهن اللي ما تقدرش تاخذ فيها البيرمي. بزاف ديال الحوايج كيفاش كيطلب ليك. مثلا البيرمي اش غيطلب منك. البيرمي مثلا الا دوزتي المره الاولى ما نجحتيش، المره الثانيه ما نجحتيش، المره الثالثه بلا ما تعول، لان فلوسك مشاو وما عمرك غتحلم بالبيرمي. بون ان شاء الله ميعادنا ان شاء الله في الفيديو الجاي. تهلاو ليا فراسكم بزاف. معكم يوسف، تشرفت بمعرفتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو ان شاء الله الجاي. سلام.